12 سنة في جد يمات الراب هذا في les studios، نعرف ال flow، نعرف واش معناتها، نعرف كيفاش تمشي غنية، نعرف كيفاش دير الكليب، نعرف كيفاش كدا، نعرف التعب، نعرف الكتيبه، نعرف وين هو يروح، نعرف كدا. حرية التعبير OK، بصح ما تجيش توري تقول لي زعما تحكم كدا ديدين ماشي rappeur. Décidé انت بلي ديدين ماشي rappeur. نحكم لكم les meilleurs rappeurs في ماريكان، الشواكر تاع الراب وين دايرين العط ب les millions dollars، ب les millions dollars، يديروا autotune، يغنوا كاع، يغنوا كاع. Young Thug، حتى Snoop Dogg عايرو، قال لك وشنو هذا الراب؟ ماشي كيف كيف حبيبي. Snoop عاير Young Thug، Snoop بصح هذاك Snoop ماشي style الاخر، old school، ومنا Young Thug style جديد. Young Thug كي يدخل sur scène يقلبها، Snoop كي يدخل sur scène يقلبها. هذا جا catégorie تاعو، هذا جا حكيك ولا فاتح ليه live باش زعما كي يدير شوية l'intéressant يدبر عليه. ها هو ما نحسوش rappeur هذا ديدين، ما نحسوش rappeur. اقسم بالله غير كاع ما عندهم حتى علاقة مع الراب، ما يعرفوا لا موسيقى لا الراب. شوف الحكم، خليهم يتحكموا، ما عنديش مع الحكم انا.